يا اهلا وسهلا بحضراتكم في الفيديو اللي العالم كله مستنيه. تفاصيل فيديو محمد صلاح عن اعتذاره ان هو هيكمل في ليفربول لغايه اخر الموسم. كل التفاصيل هتلاقيها حصريه عندنا في المقعد الجميل ده. ايه رايك في القعده دي يا حوده؟ لا رايق والله. قعده شكرا على كده الاستضافه كده براحتنا. طبعا. منورني يا ايه حوده. القعده البلدي ولا العربي؟ منورنا. مسمينها ايه القعده دي القعده العربي. مقعد المقعد العربي. ايه رايك في محمد صلاح واللي عمله النهارده؟ محمد صلاح هو عودنا على العقليه الكبيره طبعا، وهو اللي فتح الطريق للمحترفين المصريين كلهم. في خبره في البيان بتاعه ده، اكيد صح؟ طبعا. عقليته طبعا في حته تاني. محمد صلاح وما لو في عقليات او تفكير محدود ما كانش يوصل للي هو وصل له. طبعا. ف لعيب عظيم، لعيب حلو، لعيب كويس. اكيد لاعب تاريخي، يعني افضل لاعب جاب ليفربول من غير صلاح ما تبقاش ليفربول يا جماعه. ليفربول يا جماعه من غير صلاح ما تبقاش ليفربول. اسمعني، سيبك من الكلام ده كله. اول الدوري، او هو مش اول الدوري اصلا. يعني هو بطل الدوري. هو ايا كان ايه، هو ليفربول من غير محمد صلاح ملهاش جمهور، ملهاش طعم. كمل يا حوده. لا ليفربول لو جيت ملهاش جمهور طبعاً مصري، ملهاش جمهور عربي عامه يعني. اكيد طبعا. محمد صلاح ايقوني بيجي يعني افضل لاعب في تاريخ ليفربول. افضل لاعب عربي، افضل لاعب عربي، افضل لاعب افريقي، افريقي. افضل حاجات كتير قوي. لسه من يومين كان واخد هو افضل لاعب افريقي في التاريخ طبعا، ان هو احرز 50 هدف في دوري الابطال. دي ارقام، دي مجرد ارقام، مجرد ارقام عن صلاح. بيكسر ارقام. الدوري محمد الانجليزي صلاح وصل هيأثر. لحته اكيد طبعا. هل هو هيكمل في الدوري الانجليزي؟ لسه مش عارفين. معقوله لاعب يا جماعه؟ هو فيديو معقوله مبهم. معقوله في لاعب دلوقتي يأثر على دوري بحجم الدوريات الكبرى؟ اكيد احنا شفنا الدوري الاسباني لما مشي كريستيانو رونالدو ازاي المتابعين قلت. لا كريستيانو، احنا عندنا كريستيانو صلاح. في حته تانية. احنا عندنا صلاحيانو. احنا عندنا صلاحيانو. مش كريستيانو. وعندك ميسي برضه لما مشي ما لقيناش المتعه في الدوري الاسباني. يعني انت عندك صلاح بقى ايقوني في الدوري الانجليزي. انت ليك 8 9 سنين فخور بيها دي يا حوده. بتتابع طبعا. فخور طبعا إن أنت فتح مجال، عندك خلى مصري. ناس كتير بتحلم. عندك مرموش، عندك طبعا هيثم حسن لسه منضم ايه جديد. رايك في مرموش في الموسم ده؟ مرموش انتظروا. معقوله؟ مرموش ان شاء الله صلاح الجديد. جوارديولا بيحبه بس مش مديله الفرصه الكامله. ليه بقى؟ في لاعيبه كتير كان بينافسها. عمر مرموش، عندك هالاند، عندك مين تاني في الهجوم؟ فين؟ في مانشستر سيتي. بينافسوا ايه يعني؟ بينافسوا المركز بتاعه. عندك دوكو، عندك دوكو، دوكو الناحيه الثانيه، عندك سافينيو. مرموش، عندك فاهمني؟ بس فخط مش الامامي كتير كله يعني. ممكن يلعب في اي مكان. في نجم بيزاحمه. في نجم بيزاحمه في نفس المكان. على فكره مرموش ممكن يلعب وينج يمين، وينج شمال. اسالك سؤال خبيث شويه. اتفضل. دلوقتي لما صلاح لو قدر الله مشي من الدوري الانجليزي، الدوري الانجليزي هيبقى ليه متابعين عرب؟ هو الدوري الانجليزي شئت ام ابيت اقوى دوري في العالم. بس في ناس كتير قوي بقت من اشد المعجبين للدوري الانجليزي علشان بسبب صلاح. وجود محمد صلاح. خلينا متفقين بالايه؟ بالجمله دي. اكيد. نص الشعب المصري بيتابع الدوري الانجليزي. انا مني واحد محمد صلاح. انا مني واحد يعني انا بتابع الدوريات دي عشان بسبب شغلي وحكم شغلي ان انا راجل بتكلم في الكوره. فانا شايف ان ماتش ليفربول انا ممكن اتفرج على ملخص، ما اتفرجش على ماتش كامل او ما استناهوش بعد صلاح. اكيد طبعا. انا مني واحد ومش بجامل محمد صلاح فعلا. يعني ليفربول من غير صلاح كده ملهوش طعم، ملهوش شكل. بتستنى على الاقل، بتبقى واقف مستني محمد صلاح يحط جول، محمد صلاح يجري، محمد صلاح هيحصل فيه ايه، محمد على الاقل برضه ساعات بتبقى واقف مستني محمد صلاح هيعمل مشكله مع ارني سلوت ولا لا. فاهمني؟ صح. فالموضوع مع محمد صلاح مختلف تماما يا جماعه، غير الموضوع مع يعني ارتباطه بالدوري الانجليزي. فاهمني؟ محمد صلاح في حته تاني والله. زي ما قلت لك هو كان المفتاح لباب الاحتراف للاعيبه كتير. يعني فين اللعيبه المصريين كتير؟ انا عندي لعيبه كتير. مفيش حد احترف ولا اللعيبه المصريين ما طبعا. مش بهاجمهم والله، بس ما حدش عنده نفس العقليه ونفس الكواليتي. انا معاك لسه. مرموش متربي على نفس الكواليتي، مش زي مش قصه كفاح زي محمد صلاح. مرموش طالع من المعادي.
طالع من مدينتي فاهم. والمعادي الراجل صلاح ده كان بيسافر في القطر، وكان ينام في القطر، انا وكان بيبات في شيجي ما ليفربول. هو ما هنا الفكره انما هنا. مرموش الفكرة نزل لقى هنا. برضو حاجات حلوه برضو يعني. بس برضه طالع من وادي دجله، ما معلش، ننساش. ما هو وادي دجله دي تعتبر من الانديه اللي يعني ايه المهتميه جدا بقطاع الناشئين، ومن اشد الاحتراف فيها. يعني وادي دجله دي معلمنا الاحتراف فعلا، بيطبق الفكر الاوروبي في وادي دجله. جميل، دي انا معاك. وادي دجله وايه تاني عندك؟ ايه تاني؟ وادي دجله عندك برضه انبي وان بي، عندها. الحاجات دي يعني اكيد، بتبقى والمقاولون دي الحاجات دي بتبقى مهتمه كويسه يعني. بالناشئين، انا معاك. بس الفكره والجونه. في العقليه اللي هو انا لسه ما وصلتش، مم. انا لسه عندي، مش خلاص لعبت للاهلي او الزمالك او بيراميدز خلاص انا وصلت. لا، فين العقليه اللي بتكمل؟ لا، انا لسه قدامي كبير، انا عندي لسه، مم. انا عاوز العب في مستويات اعلى. صح. انا مش هخاف ان انا اطلع بره. يعني انا عندي امام عاشور ده انا شايفه افضل لاعب في مصر، ده بس عالمي. عقليته مع احترامي ليه قد كده. ليه يا عم؟ الراجل ليه بيلعب في الاهلي، ونادي بيلعب الاهلي في نادي الاهلي؟ كبير، انا معاك. والاهلي نادي كبير. هو يا ريت يا انا ريت اي بتكلم حد، انا اتمنى ابني يلعب في النادي الاهلي. حلو. النادي الاهلي برضو نادي عالمي وكل حاجه، وانا من افضل متابعين النادي الاهلي. مم. بس الفكره فين؟ الفكره المستوى اللي بيلعب فيه النادي الاهلي. انا دلوقتي لما بشوف النادي الاهلي بيطلع يلعب ضد ريال مدريد في كاس العالم، دايما بيخسر. بيلعب قصاد بايرن ميونخ ما هو بيخسر. بيخسر ليه بقى؟ بيخسر عشان علشان هم متعودين عقليه الانهزاميه ان موجوده. ان انا هلاعب حد اشد مني، حد احرف كواليتي مني، اعلى انا مني، فاهم. مش عارف ايه. انما لو ما حط ده في اللي انا دماغه ان هو بتكلم يعمل فيه. مباراه. احنا شفنا مباراه الاهلي لعب مع برشلونه، كان مغلوب 4 وكان بيمتعنا بالكوره. حلو. الاهلي لعب مع غلب بايرن ميونخ، والاهلي لعب برضه مع ريال مدريد ايام ابو تريكه عمل ماتش ايه يا كانت عم. العقليات كان في ثقه. مصر والبرازيل ايه يا عم؟ في مصر ايه يا عم؟ وايطاليا، ايه يا عم؟ مصر لا سيبك وايطاليا. مصر والبرازيل، سيبك. مصر وايطاليا ده حمص يعني ربنا يديله طول الصحه، خطف لك الماتش، خلى لك جوهره كده. انما مصر والبرازيل اتفرج، جون هنا وجون هنا ما ده انا وتعادل هنا. بتكلم لا بتكلم في مين؟ في العقليه. العقليه. مم. انا عندي العقليه الانهزاميه موجوده هنا، ملهاش حدود، ملهاش مثيل. بقى ده على فكره احنا ما بنهريش وخلاص، احنا كل الكلام ده كله صلاح طبقه في الحقيقه، وبقى من اعلى المحترفين في العالم، مش في مصر بس. يعني صلاح من كواليتي مختلف تماما. كل اللي احنا بنقوله ده صلاح طبقه احترافيا، وبقى في حته تانية خالص دلوقتي. صلاح تقدر تقارنه بميسي وكريستيانو سهل اقدر جدا. ايه ده دلوقتي؟ أيوة. هو اعلى من الناس دي، وارقامه انا في عارف. ارقام ليه كسرت ميسي، اكيد طبعا. وفي ارقام ليه حطمت كريستيانو رونالدو. اللي عمله في الدوري الانجليزي كريستيانو رونالدو ما عملوش في الدوري الانجليزي. ماشي، انا بس يعني كريستيانو رونالدو انتفاضته، لا انتفاضته في اسبانيا. ماشي، انتفاضته في اسبانيا. انا بتكلم بس ان كريستيانو ما كملش زي صلاح. الاستمراريه برضو تفرق. ما كملش ازاي؟ هو كملش الراجل في الدوري الانجليزي علشان لما تقول بس علشان ايه نحترم عقليه المشاهد. ما انا دلوقتي ما تجيش تقارن لي حجم رونالدو 3 سنين او يا استاذ سنتين. محمود، بس حجم رونالدو ايامه كان بيديله ان يبقى فيه اكتر من نادي يتعاقد معاه. دلوقتي في اكتر من نجم في المنافسه، فالطبيعي ان ريال مدريد ما قدمتش طلب او ما قدمتش عرض لمحمد صلاح ان يروح ريال مدريد. اكيد طبعا. صح ولا ايه؟ انما ايام كريستيانو رونالدو ما كانش فيه غير كريستيانو رونالدو، فريال مدريد قدمت له، برشلونه قدمت له، وباريس قدمت له، والسعوديه كله قدم له، فاهمني؟ انما ايام صلاح كان ما فيش فكر الاحتراف اتغير عند الناس دي برضه هناك. اكيد. فاهمني؟ فالموضوع بقى مختلف شويه، والموضوع يعني اتمنى محمد صلاح يبقى في حته تانية، واتمنى محمد صلاح يدنه في الدوري الانجليزي. والله محمد صلاح نتمنى ان هو يكمل في اوروبا، علشان البيان اللي طلع بيه 33 سنه. 33 سنه. ما هو عندي كريستيانو يرجع يدربه بقى، يدرب يعني الاسماعيلي. يرجع يدينا الفكر بتاعه في الاسماعيلي. كريستيانو بعد ال 30 احرز اكثر من 500 هدف اهو بعد ال 30. شفت العقليه اللي هو اصلا محمد صلاح ما كملهاش. ايوه